السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، كي راكم على الصحيحه. اليوم راني مع العشيه، بغيت نشارك معكم مبسس تاع الفارينه. كي تبحر لك هكا وما تلقاش كاع شا ديري هكا القهوة العشية تاع مع العشية هكا، باش اسمحوا لي غادي نغسل يديا ومن بعد نرجع. قلت لكم كنت سمحوا لي غسلت يديا ورجعت. كنت كي غربلت الفارينه قعدت لي الفارينه في يدي. هنا قلت لكم كي تبحر لكم على العشية ما تصيبوش كاع زعما ما عندكم لا غاطو لا والو، خدموا المبسس تاع الفارينه، يجي شباب خير نتاع يجي خير تاع السميد ويجي مقرمش، يجي تحسبوا راكم تاكلوا بالكاطو. هنا درنا نص مغرفه تاع الملح، وهنايا نديرو سكر هكا اللي عندها، درنا هكا قيمة مغرفه كبيرة تاع ماكله تاع السكر. اللي عندها هي تجي شابه باللحظه، اللي عندها لحظة غبرة دير. هنايا نبدو بسم الله، نبدو بالزيت. عندنا كاس تاع ام وليد تاع زيت. هنا غادي نبدو بسم الله، وهنا عندي كاس تاع ماء، كاس ماء عادي من السباله. نبدو هنا بسم الله، نبسو الفرينة تاعنا بالزيت. صدقوني مبسس تاع الفرينة تحسبوا راكم تاكلوا في الكاطو، خاصة الا درتو لها مغرف تاع لحظة غبرة ولا تجي فيها وحده القرماشه، تجي بنينه. وهذه ما تطيبش على الغاز، هذه تطيب في الكوشة. انا البنات قلت لكم عندي كاس تاع زيت تاع ام وليد تاع زيت معمر. غادي نبسو مليح الفرينة تاعنا حتى يدخلها كامل الزيت، هذا الزيت يدخلها كامل في الفرينة وشغل هكا تتحبب كما كنتو تشوفوا. الاخر الطاجين تاعنا كنت غسلته ودهنته بالزيت باش خاطرش غادي يدخل للكوشه يطيب، ونخدموا لاتاي تاعنا ونتقهوى. ان شاء الله جربوها البنات وتعجبكم. لكن مشتركة جديدة نقول لك مرحبا بك الاخت، على العين وعلى الراس. ما تنسايش ديري لي اشتراك و like فضلا وليس امرا. صحة les amis تاوعي اللي مداري يتفرجوني، راهم موالفين يتفرجوني، مرحبا بهم، على العين وعلى الراس. قناتكم كما قالت الدار داركم وانتم ماليه. هنا البنات بعد ما بسسنا الفرينة تاعنا كما راكم تشوفوا، دروك نبدو بالماء بسم الله، بالماء ونلمو غير باطراف الاصابع البنات، ما باش ما تتعجناش وما ديرناش واحد اللون ابيض، شغل غير بشوية بشوية ونعلمو العجينة تاعنا. وثاني قلت لكم الا ما قامكمش الكاس زيدوا الماء حتى تتلم لكم العجينة تاعكم، حتى تتشكل كريه، ماشي شرط زعما غير كاس. انا غادي نعطيكم غير المكونات والعبار اللي نخدموا به، وانتم زيدوا كاش حاجة ضعفوا المقادير، زيدوا المقادير، نقصوا، لكم الاختيار كل وحده. وكاش كان اللي تبغي دير بزاف، كان اللي تبغي دير شوية، كان العائلة تاعها ماشي بزاف ماشي كبيرة، كان اللي غير شوية. هذه الاخر تقدروا ديروها لوليداتكم مع الصباح تقهووا بها، ولا ديروها même للضيوف هكا كيجوا عندكم ضيوف ولا هكا ولا جيرانكم، ولا تخدموها هكا تقهووا بها. انايا سمحوا لي غادي نزيد، مازال خصها الماء، راني كملت الكاس، مازال خصها شوية ماء باش نجمعها. غادي نزيد نجيب الماء ونولي. هنا البنات راني رجعت لكم، راني هنايا نزيد الكمية تاع الماء باش تتلم لي العجينة تاعنا. وقلت لكم باطراف الاصابع باش ما درناش لون ابيض، باش لا هي دارت لنا العجينة لون ابيض تتخسر وما تجيش مقرمشه. احنا رانا نحوسو على القرمشه اللي تجي بالفارينه. نلمو هنايا العجينة باطراف الاصابع، وحذاري قلت لكم ما رانيش نعجن، راني غير نلم، راني غير لايم في العجينة. كما راكم تشوفوا ها هي العجينة تاعنا بدات تلتم. المهم هاي خدمت لي، دات لي كاس ونص تاع فرينه، وقلت لكم الفرينة كنت غربلتها من قبل، وانتم تبغوا ديروا بزاف، تبغوا ديروا كمية بزاف، تبغوا لا. هنايا ها هي البنات. الكريه الفرينة تاعنا بعد ما لميناها كما تشوفوا. شوفوا البنات، غادي نلم هاد الصوالح لهم قدامي، نغسل يديا ونجيب الطاجين تاعنا ونولي لكم ان شاء الله. هنا البنات، بعد ما رجعت لكم، جبت الطاجين تاعنا بعد ما غسلته ودهنته بالزيت كما راكم تشوفوا. غادي نجيب العجينة تاعنا، بسم الله بارك الله، بسم الله رسول الله. نحط العجينة تاعنا في الطاجين، بسم الله، ونبرصها في الطاجين. هنا البنات، بعد ما رجعت لكم قلت لكم نقرص هنايا هذا الفطير تاعنا ولا المبسس تاعنا تاع الفرينة ما كتشوفوا. هي اصلا تجي رقيقه، ما تجيش غليظة. لازم كامل نديرو نفس نديرو هكا نفس الطريقة تاع، ما نديروش جهة غليظة وجهه رقيقه، خاص كامل تجي كيف كيف. كما هكا كما كتشوفوا. بعد ما قرصتها، عندي هنايا هاد الطابع تاع القلب، بغيت نديرها هكا قليبات للتزيين كما كتشوفوا. تبغوا قرنوها بالقافل قرنوها. دوك البنات غادي ندخلها للكوشه طيب. كما راكم تشوفوا نديرها هنا قليبات. قلت لكم تبغوا تقرنوها بالقارفو قرنوها، انا ما بغيتش نديرها اليوم دوك الثقاب بالقارفو، اليوم بغيت نعطيها هكا شكل قليبات. نتوما تبغوا ديروا وردات، تبغوا ديروا زهرات كما راكم تشوفوا. عطيتها الشكل تاع قلب. هنا البنات كما راكم تشوفوا غادي ندخلها للكوشه طيب ونولي نخرجها، نقسمها مربعات ولا مستطيلات ولا كما بغيت، ونولي نشاركها معكم نوريها لكم ان شاء الله. هنا راني بعد ما رجعت لكم، هذه هي نبسس تاع الفرينة اللي كنا طيبناها في الكوشة كما راكم تشوفوا، جات حمراء الله يبارك. غادي نقصها مربعات صغيرة ونحطها في الطبسي كما راكم تشوفوا. ان شاء الله تعجبكم المبسس تاع نهار اليوم وتنال اعجابكم وجربوها لوليداتكم. هنا البنات بعد ما طابت لنا نبسس الفرينة تاعنا، دروك هنا البنات بعد ما طابت لنا نبسس تاعنا راني هنا نقص فيها كما تشوفوا، ما لصقت ما والو، جات مقرمشه. هي القرمشه تاعها تجي كيما الملفاي، القرمشه تاعها تجي كيما الملفاي. جي صبروا نوريكم سوا. هنا البنات كما كتشوفوا، شوفوا المبسس تاعنا كيجي هو يقعد هكا، خطش بالفرينه كون بالسميد ينشف من الداخل، بصح كي الفرينة يقعد هكا. شوفوا البنات، هنا البنات بعد ما كملنا نبسس تاعنا تاع الفرينة، ها هو كي جا شباب احمر الله يبارك. شوفوا منا ومنا ما نحرق، ما يلصق لنا في الطاجين ما والو. شوفوا البنات جا شباب احمر الله يبارك، ان شاء الله يعجبكم وتقدموه لوليداتكم ان شاء الله يا ربي. شوفوا البنات، شوفوا كي جا هذا، تعرفوا كي يبرد، تعرفوا كي يجي ومقرمش، ما شغل ما يابس، ما قاصح ما والو، يجي شباب. ان شاء الله جربوه البنات. كان اللي تبغي ديرها في الكوشة، كان اللي تبغي ديرها في الطاجين كيف كيف. شوفوا البنات ان شاء الله يعجبكم مبسس نهار اليوم. كتبوا لي في commentaire بلي عجبكم المبسس، ان شاء الله تجربوه لوليداتكم، تجربوه العائلة تاعكم، تجربوه لاطفالكم. ولكن مشتركة جديدة ما تنساش ديري لي اشتراك و abonner. Commentaire حلو كيما نتيا، واللي يقدر نقول لكم مرحبا بكم، وان شاء الله يعجبكم la vidéo تاع اليوم. في امان الله، في فيديو لاحق ان شاء الله.